هل الفلوس تستاهل إنك تبيع روحك للشيطان؟ لما بيدخل الطمع في القلوب بيتحول البشر لكلاب مسعورة، بيتلذذوا بالنفاق والقتل باسم المعجزات. الحكاية النهاردة مش بس جريمة وبنحلها، دي تعمق في أبشع نفوس بشرية ممكن تقابلها. فيها بيختلط الدم بالبخور وتظهر الحقيقة المرة، الكل خاين والكل طمعان. المحقق بنوا بلانك بيقرأ مذكرات القس جود لينزي عن جريمة القتل. من 9 شهور في شغله، جود فقد أعصابه وضرب راجل بالبنية، وعشان كده واقف قدام اللجنة تأديبية. بيتكشف إنه كان ملاكم قبل ما يبقى قس، وبيترجاهم يدوله فرصة تانية لأنه مش عايز يعيش في العنف وتاب، وعايز ينشر رسالة الحب والمسامحة. بره البيشوب لانجستر بيقابله وبيقوله إن كلامه عجبه، وهيبعته لكنيسة اسمها سيدتنا للثبات الدائم اللي بيديرها المونسنيور جيفرسون ويكس. الكنيسة دي عدد زوارها بيقل مع الوقت، وهو شايف إن الكنيسة محتاجة للروح اللي عند جود. أول ما جود بيوصل بيتفاجئ إن الصليب مش موجود على المذبح. بيظهر الأب ويكس وبيسأله بشك: أنت جاي تاخد كنيستي مني؟ فبيرد عليه بلأ. ويكس بيعرفه على مارثا اللي بتنظف الكنيسة، وهي بترحب بيه عشان تدربه. بعدين ويكس بيطلب من جود إنه يسمع اعترافه، وبيبدأ يحكي له تفاصيل مقرفة عن العادة السرية. وجود بيفهم إن دي طريقة ويكس عشان يرخم عليه ويستفزه. جود بيسكن في أوضة في الكنيسة، وبيقابل موظف تاني اسمه سامسون هول الجنايني، واللي بيطلع حبيب مارثا. سامسون بيحكي له إنه كان مدمن كحوليات، والمونسنيور ويكس كان بيشرب كتير هو كمان، بس في يوم قال له: لو أنا قدرت أبطل أنت كمان تقدر. وده اللي بيديه القوة كل يوم. وطبعا بيعشق مارثا اللي شايلة شغل الكنيسة كله، وبتعزف على الأورج كمان. في مقبرة تحت الأرض بتاعة أبو ويكس، العيال بيرسموا رسومات مش تمام، فمارثا بتقترح يركبوا كاميرات مراقبة. جوب بيكون بيقيس مكان الصليب الفاضي. ويكس بيدخل وبيقول له إنه سايبه فاضي بالقصد عشان يفضل فاكر فعلة هارلي الشنيعة. جود بيسأل مارثا عن مين هارلي دي، بتقول له إنها أم ويكس. جد ويكس اللي اسمه أبرنتس كان عنده بنت اسمها جريس، وكانت بنت متمردة وبتلبس إبس مكشوف وتعمل حاجات تغضب ربنا، لحد ما حملت وخلفت جيفرسون ويكس. فجده كان دايما بيحاول يمنعه يمشي في طريق أمه. جد ويكس اللي اسمه أبرنتس قال لبنته جريس إنها لو عاشت معاه هيكتب لها كل ثروته الكبيرة بعد ما يموت. هي فعلا عاشت معاه، بس كانت مستنية موته بفارغ الصبر. في الفترة دي أبرنتس كان بيعلم مارثا وهي صغيرة إن الفلوس زي تفاحة آدم، لازم نحمي اللي بنحبهم من فتنتها. مارثا شافته وهو بيموت بعد آخر صلاة ليه، وفورا جريس جريت على المحامي، بس كانت الصدمة المحامي قال لها إن أبوها صرف كل الفلوس اللي كانت معاه، ومفيش مليم واحد فاضل، ومحدش عارف الفلوس راحت فين. الحاجة الوحيدة اللي سابها لها هي تمثال صغير للسيد المسيح. جريس اتجننت من الغل ودخلت الكنيسة، كسرت كل حاجة فيها. مارثا الصغيرة حاولت تهديها وقالت لها إن أبوها كان هيسامحها، بس جريس هجمت عليها، ولما الناس جم يبعدوها خبطت في مقبرة أبوها وماتت في الحال. بعدين جود بدأ يركز مع الناس اللي بيحضروا الكنيسة دايما. جود بدأ يفكر إزاي يواجه السيطرة دي، فنظم اجتماع مع الناس اللي بيتبعوا ويكس. حكى لهم قصته إنه وهو صغير كان ملاكم وقتل واحد في الحلبة، وعاش في يأس كبير لحد ما لقى طريق المسيح واقتنع إن الاعتراف هو اللي هيخفف عنه الوجع. وقال لهم إن الكنيسة لازم تكون مكان للتسامح مش للكره. بس الناس سألوه هو ويكس جاي؟ فقال لهم إنه هيبلغ المونسنيور قريب. ساي بعت رسالة لويكس يقول له، وطبعا ويكس ما كانش راضي خالص. الناس حست إن القعدة من غير ويكس ملهاش لازمة ومشيوا. ساي هدد إنه هينزل الفيديو على يوتيوب. مارثا قالت لجود إن محاولته للانقلاب دي فشلت، بس هو فهم إن الناس دي بتخاف من ويكس وبس، وسألها هو في حد يقدر يصلي أو يعترف بحق وقدام ويكس؟ فردت أنا أقدر. بعدين جود شاف مارثا خارجة من أوضة الاعتراف وخرج وراها ويكس، واللي بدأ يرخم تاني بحكاوي مقرفة. هنا جود اتعصب وقرر يواجهه بالحقيقة. قال له إنه شاف تقريره الطبي وعارف إنه عنده عجز جنسي، وإنه مستعد يستحمل أي رخامة، بس طريقة إدارة الكنيسة لازم تتغير. انتقدوا لأنه بيخلي نات يكره مراته بدل ما يسامحها، والكاتب ليه بقى عصبي لدرجة إنه بنى سور وعمل خندق حوالين بيته من الخوف. وسيمون بتدي تبرعات ضخمة بس عشان تخف،
وساي بينشر رسائل كره باسم الدين. جود قال له مفيش ناس جديدة بتدخل الكنيسة، انت بتسم الناس. فجأة ويكس ضربه بالبوكس وقال له انا عصبي دلوقتي ولو مسكتش هضربك تاني. جود بدأ يدافع عن نفسه وخد وضعية الملاكم. ويكس قال له ان طريقته الكيوت دي ما بتنفعش، وان العالم كله من اول الماركسيين للنسويين عايزين يدمروا الكنيسة وهو اللي واقف سد منيع. جود رد بقوة، انت بتسم الكنيسة وانا هعمل اي حاجة عشان انقذها حتى لو اضطريت اشيلك زي السرطان. ويكس مشي ببرود بعد ما عمل طقوس الغفران، وساي كان مصور الخناقة دي كلها. وفي يوم جود سمع ويكس وهو بيخطب للناس بحماس. جود دخل الكنيسة، بس أول ما ويكس شافه راح حادف في وشه كتاب بكل قلة ذوق. فجود خد بعضه ومشي، بس كان مقهور فراح بار محلي وقعد يشرب لحد ما سكر وتقل، وبالغلط كسر كشاف من بتوع البار. صاحب المكان كان طيب وحاول يساعده يروح، بس جود صمم يمشي لوحده. وهو في السكة من كتر غيظه حدف راس ديب أو لعبة أو تمثال على الكنيسة وكسر الشباك. ولما الجنايني سامسون سأل مين هناك هرب بسرعة. جه يوم الجمعة العظيمة وويكس كان بيعمل خطبته المعتادة، بس جود حس إنه النهاردة مش متزن وكلامه طالع من غير حساب. بعد الخطبة ويكس دخل أوضة جانبية بعيد عن العيون عشان يرتاح، وجود كمل المراسيم. وفجأة سمعوا صوت تكة غريبة وويكس وقع على الأرض. جود جري يشوف فيه إيه، لقى راس الديب ورا ظهره والكل اتلم مخضوض. جود شاف دم، فالدكتور نات زعق وقال محدش يلمس حاجة، وكشف على الجثة. أول ما مارثا شافت راس الديب الحمراء صوتت وقالت ده الشيطان هو اللي ضرب ويكس. الدكتور شال الراس ولقى إنها كانت متثبتة في سلاح، وويكس نزف دم كتير ومات قبل ما الإسعاف توصل. الشرطة جت والضابطة جيرالدين سكوت قعدت تحقق مع جود بشكل مباشر، وقالت له إنه آخر واحد اتشاف معاه راس الديب، وإنه الوحيد اللي كان بيكره الأب ويكس، حتى إنها ورته الفيديو وهو بيهدده إنه هيشيله زي السرطان. جود كان متدمر، رجع الكنيسة وقعد قدام الصليب الفاضي يطلب النجدة من ربنا. في اللحظة دي دخل عليه المحقق الشهير بنوا بلانك. بنوا بدأ يتكلم بصراحة وقال إنه مش متدين خالص، رغم إنه أمه كانت متدينة، بس علاقته بيها كانت معقدة. جود سأله عن رأيه في المكان، فبنوا رد بذكاء المكان ده كله قايم على الحكاوي، حكاية بتتقال عشان تثبت نفس الكذبة مرة ورا مرة. فيرا دريفن محامية محلية، أبوها وويكس كانوا صحاب شرب وقعدة، ولما أبوها مات هي خدت مكانه. ساي أخوها بالتبني فشل في السياسة ورجع يعيش في البلد. الكل عارف إنه ابن أبوه من علاقة غير شرعية، بس فيرا قبلته كأخ ليها. نات شارب دكتور البلد حياته انهارت بعد ما مراته سابته وخدت العيال، وبقى مدمن كحول ونفسه ترجع له. روس كاتب خيال علمي مشهور رجع البلد عشان يهرب من المجتمع المتحرر، بس شهرته بدأت تقل وبيكتب كتاب عن ويكس وعاشم انه ينجح، بس جود شايف ان كتابته مش قوية. سيمون عازفة كمان مشهورة وجديدة في الكنيسة، عندها مشكلة في الأعصاب خلتها قاعدة على كرسي متحرك، وعندها إيمان إن ربنا هيشفيها. القسيس ويكس شخصية كاريزماتية جدا وبيعرف يسيطر على اللي حواليه. عنده خطة كل أسبوع بينقي واحد غالبا جديد ويبدأ يهزأ فيه وينتقده بقسوة قدام الكل عشان يخليه يمشي بغضب، وبالحركة دي بيقوي سيطرته على الباقيين من خلال نشر روح الكراهية للمختلفين عنهم. في اللحظة دي دخلت الضابطة جيرالدين واتكشف إنها هي اللي طلبت من بنوا بلانك يجي. بنوا طلب منهم يستنوا بره وعرف نفسه لجود إنه محقق خاص جاي يكشف قاتل ويكس. جود دافع عن نفسه وقال الكل مفتكرني القاتل بس أنا ما عملتش حاجة. بنوا بصله بتركيز وقال له باين من شفايفك الناشفة وركبك المتوسخة إنك مبطلتش صلاة من ساعتها. أنا شايف قدامي راضي البريء بيتعذب بالذنب ومتأكد إنك مش القاتل، وطلب منه يساعده يوصل للمجرم الحقيقي. خده عشان يعاين الجثة، بس جود ما قدرش يستحمل المنظر وقال له ما اقدرش اعمل كده. بنوا طمنه وقلب الجثة عشان يشوف الجرح. بنوا أكد لجود إنه الوحيد اللي يقدر يساعده بحكم مكانه لما الجريمة حصلت. جيرالدين خرجت وقالت لجود لو مش عايز تكمل هات محامي، بس هو صمم يوصل للقاتل. راحوا للبار اللي جه منه راس الديب. صاحب البار قال إن راس الديب ما كانش لونها أحمر، ووراهم صورة للكشافات
وهي سليمة. بنوا سأل جود عن الحتة اللي حدفها، فرد جود إن مارثا لقت القزاز المكسور بس ما لقتش راس الديب. بنوا قعد يدقق في الصورة ولقوا إن شنطة الدكتور نات لسه موجودة هناك في نفس المكان اللي في الصورة. جود نده عليه بس نات خرج من البار وهو بيشتم جود بعصبية. رجعوا الكنيسة والجنايني سامسون أول ما شافهم قفل الباب في وشهم. جيرالدين سألت بنوا لو فعلا يقدر يحل اللغز ده، فرد وقال لها إنها عملت صح لما كلمته، لأن الجريمة دي تعتبر جريمة مستحيلة. وطلع كتاب اسمه الرجل الأجوف وقال إن الكتاب ده بيشرح النوع ده من الجرائم. وفجأة جود افتكر حاجة مهمة. راحوا مكتب الكنيسة وجود ورى بنوا لستة الكتب اللي في نادي القراءة بتاعهم. بنوا بص في الليستة وقال بانبهار دي تقريبا منهج كامل لتعليم ازاي تعمل جريمة مستحيلة. والمشكلة إن كل الناس اللي بيترددوا على الكنيسة ليهم صلاحية يقروا الكتب دي. بعدين راحوا لمكان الجريمة ومارثا كانت بتراقبهم من بعيد في سرية. بنوا بدأ يدرس كل طرق القتل في غرفة مغلقة عشان يوصل للحل. الفرضية الأولى إنه الطعن قبل ما يدخل الأوضة. طلب من جود يقف مكان ويكس بس جود أكد إن مفيش حاجة هجمت عليه من وراه، فالفرضية دي اتلغت. الفرضية التانية إن حد طعنه من بره الأوضة، بس بما إن الأوضة ليها جنب مفتوح فالناس كانت هتلاحظ أي حركة غريبة، فدي كمان مش منطقية. الفرضية التالتة إن في جهاز معين استخدم لطعنه من جوه الأوضة نفسها. بنوا فحص المكان وقال إن الحيطان تقيلة بس ممكن إشارة راديو صغيرة تشغل جهاز مستخبي. جود افتكر صوت التكة اللي سمعها قبل ما ويكس يقع وقال إن ويكس كان مواجه للبار، يبقى الأكيد إن الضربة جت من ورا الحيطة. بنوا دور بس ما لقاش حاجة وجود سأل يمكن في حيطة مزيفة، بس الضابطة قالت إنهم فتشوا كل شبر ومفيش كلام من ده. بنوا بص في لوحة الكهرباء اللي بتتحكم في الإضاءة والضابطة ورته حاجة غريبة لقوها جنب الجثة، فتلة حمراء. فجأة مارثا دخلت وبدأت تعمل مناحة ونامت على الأرض وقالت لجود اطردهم بره، ما ينفعش تحول المكان المقدس ده لساحة جريمة. جود خدها بره وبيحاول يهديها بس هي هجمت عليه بالكلام وقالت له إنه طول عمره بيكره ويكس ومحدش طايقه هنا، وشبهته بأم ويكس هارلي وقالت له إنه قس مزيف. جود مسك نفسه بالعافية بس ضرب صوابعها بحدة وقال لها أنا هطلع القاتل الحقيقي وهطهر المكان ده من الخطية. راح جود لأوضة سامسون وقعد يطلع غيظه في كيس الملاكمة أو الساند باج، وشاف سامسون قاعد بيتفرج على ماتش بيسبول فسأله بشك انت كنت بتتفرج على الماتش ده وقت الصلاة؟ سامسون قال لجود انه ما قدرش يتفرج على الماتش لايف لان مارثا ما بتسمحلوش بكده، فسجل ماتش امبارح. خدوا الشريط وراحوا بيه لقسم الشرطة والفني وراهم ان في تشويش او جليتش في التصوير حصل في نفس وقت موت ويكس، وده غالبا بسبب تداخل ترددات الراديو. بس بنوا بلا ما كانش مقتنع وطلب يعمل مطابقة بين لحظة التشويش ولحظة وقوع الأب ويكس، واتكشف إن التشويش ما حصلش لما الأب وقع، ده حصل لما جود قرب يطمن على الأب. التحقيق وصل لسد وجود بدأ يقلق، فبنوا قال له إنه ما نامش من 36 ساعة ولازم يرتاح، وروحوا الكنيسة. بنوا قال لجود إن في حتة ناقصة في اللغز ده وطلب منه يكتب كل اللي حصل قبل الجريمة بالتفصيل الممل. جود خلص كتابة وبنوا قرأ وبعدين واجه جود بغضب ليه ما قلتليش إنك كنت لوحدك في الكنيسة قبل ما الشرطة تيجي؟ انت كان عندك وقت تنظف المكان. اتكشف ان جود شاف ازازة خمرة جنب الاب ويكس اللي كان بيشرب فخباها عشان يحمي سامسون من انه يرجع للشرب تاني لو عرف انه قدوته كان بيشرب. بنوا زعق وقال له باللي عملته ده انت حميت القاتل. جود راح يدور على الازازة في اوضته بس ما لقاهاش، حد سرقها. تاني يوم كان ميعاد دفن الاب ويكس في مقبرة جده وجات وينش او كرين عشان تفتح المقبرة. مارثا طلبت تقعد لوحدها شوية مع الجثة وجود شافها وهي بتقول للأب انت هتقوم تاني. بعدين الدكتور نات قفل التابوت ودفنوه ورجعوا يحققوا مع القطيع او اتباع ويكس. الناس ما كانتش عايزة تتكلم والكاتب ليه قعد يتريق على جود ويقول له ان المحقق بنوا هيفضح الكنيسة دي وهيتعمل عنهم فيلم هبيل. وفجأة مارثا صوتت بأعلى صوتها لما شافت سيمون المشلولة وهي واقفة على رجلها. سيمون قالت انها بتقدر تمشي بس الموضوع بيوجعها جدا وانها كانت غبية لما صدقت انها ممكن تخف هنا وشايفة ان المكان ده لازم يتفضح. بنوا بدأ يسأل عن الاجتماع اللي ويكس حدف فيه الكتاب على جود والكل كان خايف يتكلم لحد ما جه ساي وقال
وقال إنه مصور كل حاجة وهيحكي. الباقي حاولوا يسكتوه، والدكتور نات قال إن الموضوع ملوش علاقة بالقتل بس هيعمل لهم مشاكل. جود قفل الباب وبدأوا يتفرجوا على الفيديو. في الاجتماع فيرا واجهت ويكس بإنها عرفت من زميل ليه إنه مضى على ورق إقرار بالنسب، وإنه الأب البيولوجي لساي هزقته وقالت له إن أبوها انقذه قبل كده وهي اضطرت تربي ابنه وهو عايش حياته عادي. ساي نفسه ما كانش عارف الحقيقة دي غير الصبح ده من فيرا. ويكس اعترف وقال إنه كان مخبي السر ده بس كان هيقوله قريب، وطلب منهم يهربوا من المركب اللي بتغرق. الناس كانت مصدومة بس قالوا إنهم محتاجينه ومش هيتخلوا عنه. لكن ويكس كان بقى زي القطة المجروحة، قال إنه هيعمل آخر صلاة يوم حد القيامة ويقفل الكنيسة بس مش قبل ما يدمر كل واحد فيهم. للدكتور نات قال له إنه هيبلغ النقابة إنه بيكشف على المرضى والعيال وهو سكران. للكاتب ليه وصف كتابه بإنه تفاهة، وقال إنه هيخلي أصحابه الناشرين يدفنوا الكتاب ده للأبد. لفيرا قال لها إنها كانت كابوس لأبوها وإن أبوها كان هيتكسف منها لو شافها. لسيمون قال لها إنه ما يقدرش يشفي ست ما عندهاش إيمان، ولما قالت له إنها دفعت فلوس كتير رد بقسوة: أنا ما وعدتكيش بحاجة وإنتي هتموتي على الكرسي ده. الكل كان مهزوز جدا وبدأ يزعق لهم بغل لحد ما دخل جود، فراح حادف الكتاب وقال إنه هيفضحهم كلهم. بعد ما الفيديو خلص الكل مشي ما عدا فيرا. جود سأل ساي ليه ويكس عمل كده. ساي قال لأنه طلب منه يعمل كده لما عرف إنه ابنه. ويكس خده في حضنه وقال له إنه بيكره المكان ده وكل اللي فيه. ساي كمل كلامه وقال إن الأب ويكس كان عايز يعيش ويبدأ صفحة جديدة بعد ما لقى كنز جده الضخم. ساي أقنعه إنه بقوة شخصيته والثروة دي مع سحر الإنترنت يقدروا يبنوا إمبراطورية وممكن يوصلوا لكرسي الرئاسة كمان، وقال له إن الناس اللي في الكنيسة دول بقوا عبء عليهم ولازم يحرقوهم بالكلام ويبعدوا عنهم عشان ما يبوظوش سمعتهم. بنوا سأل ساي بذكاء هو قالك الفلوس دي فين؟ ما انت دلوقتي الوريث الوحيد. بس للأسف ويكس ملحقش يقوله. ساي استنتج ان الطريقة الوحيدة اللي الجد يكون خبى بيها الفلوس هي حساب بنكي في سويسرا، بس لسه مش عارفين رقم الحساب. الخيط الوحيد ان الجد كان دايما بيقول جملة غريبة: تفاحة حواء هترجع تاني للشجرة. بنوا سأل فيرا لو تعرف تفسير للجملة دي، بس هي ردت بقلة ذوق وقالت له حتى لو عارفة مش هقولك، وخد حاجتك وامشي بدل ما ارميها لك في الشارع. ساي طلب من بنوا انه لو وصل لأي حاجة يبلغه وهو هيدفع له كويس. أول ما الكل مشي جود وبنوا جريوا على التمثال اللي هي التحفة اللي الجد سابها لبنته جريس. كسروا التمثال وقلبوه حتة حتة بس ما لقوش أي حاجة مفيدة. وهو جود بيلم الورق لمح حاجة غريبة في وصل الونش اللي هو الكرين. اكتشف إن الونش مطلوبة من قبل ما الأب ويكس يموت أصلا. كلموا شركة المقاولات بسرعة وجود سأل الموظفة مين اللي طلب الونش، بس الست قعدت ترغي كتير في تفاصيل تانية وجود بيحاول يستعجلها. قالت له إن الموظف اللي خد الطلب مش موجود دلوقتي وهتسأله وترد عليه، بس طلبت من جود خدمة في موضوع شخصي بما إنه قسيس. جود ما قدرش يرفض واجبه الديني ودخل الأوضة التانية يكلمها في التليفون. والليل دخل وبنوا قاعد مستني ومتضايق من التعطيل ده. بنوا بص لقى جود سايب التحقيق وقاعد بيصلي مع الموظفة شركة المقاولات في التليفون. مارثا دخلت وقالت إن في عاصفة جاية ولازم يقفلوا الكنيسة. بنوا اتنرفز وقال لجود انت بتضيع وقتنا في ايه؟ فرد جود بهدوء انه افتكر انه قسيس قبل اي حاجة ومهمته يساعد الناس زي ما المسيح ساعده، مش انه يلعب دور المحقق. الشرطة جت وبنوا طلب من جود يمشي وهو هيتصرف. الضابطة جيرالدين دخلت وقالت لبنوا ان في فرضية رابعة للقتل في الأوضة المقفولة هو ما قالهاش. قالت إنها بعد ما شافت الفيديو اكتشفت إن جود فضل لوحده مع الجثة لمدة 9 ثواني ودول كفاية جدا إنه يطعنوا بسلاح متخبي. واتهمت بنوا إنه كان عارف وبيلعب بيهم وقررت تقبض على جود. جود كان رايح ناحية المقبرة وشاف سامسون وفجأة سمع صوت تكة من جوه المقبرة والباب اتفتح بقوة وكشافات الحركة نورت. والصدمة كانت إن الأب ويكس خرج من المقبرة وعينه على سامسون. جود جري يلحقه بس في حد سحب سامسون للغابة بسرعة. جود حاول يحصلهم بس حد ضربه ضربة على راسه ضربة جامدة وفقد الوعي. لما جود فاق شاف ويكس واقف قدامه وحاول يهجم تاني بس لقى نفسه بيفوق بجد ويلاقي سامسون مقتول ومطعون على الأرض. بنوا وصل المكان فجود خاف وهرب. الشرطية لقت الجثة ولقوا المقبرة مكسورة، ولما دخلوا ما لقوش جثة الأب ويكس. مارثا جت
وقعدت تصرخ بفرحة هللوليا، الأب رجع للحياة تاني. الضابطة أمرت بتأمين المكان، وعرفت إن كشاف الحركة فيه كاميرا فطلبت تفريغه بسرعة. مارثا عرفت إن سامسون مات وانهارت من العياط والشرطة خدتها. جود كان بيجري في الغابة وجاله مكالمة من موظفة شركة المقاولات. الموظفة بتأكد لجود إن المونسنيور ويكس هو اللي طلب الونش بنفسه، وفي الوقت ده خبر عودة ويكس من الموت انتشر والكل جري على الكنيسة ما عدا الدكتور نات اللي فتح باب بيته وقال لحد المهمة انتهت. في الاسم بنوا بلانك شاف تفريغ الكاميرا اللي في المقبرة. ويكس خرج وزق سامسون للغابة وجود وراهم. كل الأدلة بتقول إن جود هو القاتل. جود جه يسلم نفسه بس بنوا زقه جوه العربية وطلب منه يوصف له الطريق لبيت الدكتور نات. وصلوا هناك ولقوا البيت متبهدل ونزلوا البدروم لقوا ريحة تقرف. جثة ويكس مرمية هناك وإيده في حوض حمض أو أسد والجثة معفنة. بنوا فض الحوض ولقى جواه هيكل عظمي وعرفوا من دبلة الجواز إنه الدكتور نات، يبقى ويكس أو اللي عامل نفسه ويكس هو اللي زقه. بنوا كلم الضابطة يبلغها بس جود خرج منهار وقال أنا اللي قتلت سامسون وراح الكنيسة يعترف. الضابطة جيرالدين قبضت على جود بتهمة قتل الثلاثة ويكس وسامسون ونات. الناس اتصدمت لما عرفوا إن نات مات، وقبل ما جود يتكلم دخل بنوا بلانك وعمل هيبة وطلع على المسرح وقال للجميع خلونا نبدأ بجريمة قتل ويكس. شرح إن ويكس كان مخبي زازة خمرة في لوحة الكهرباء والقاتل حطله فيها مهدئ قوي جدا. أول ما شرب وقع على الأرض وصوت التكة كان صوت الإزازة وهي بتقع. القاتل لون راس ديب باللون الأحمر وحطها في لبس ويكس من ورا بحيث تبان إنها طعنة لما يقع، ودي الفتلة الحمراء اللي لقوها. نات استغل سويت مارثا لما الكل اتلهى، وبما إنه دكتور راح يكشف عليه وطعنه بجد براس الديب التانية. نات قتله لأن ويكس كان هيفضحه ويضيع مستقبله. جود سأل باستغراب طيب ليه كل اللف والدوران والتعقيد ده في القتل؟ والظابطة كمان سألت لو نات قتل ويكس مين اللي قتل نات وسامسون؟ بنوا رد بإن كل ده معمول عشان تترسم قصة أسطورية عن مقدس قتله الشيطان وقام من الموت. وفجأة بنوا عمل نفسه مش عارف يفسر إزاي ويكس خرج من المقبرة والكل اتلخبط. ساي صور فشل بنوا ونشره والكل خرج يحكي للصحافة إنها معجزة، بس الحقيقة كانت جوه الكنيسة. مارثا دخلت وقعدت قدام جود وبدأت تعترف بكل حاجة. حكت إن الجد أبرنتس قبل ما يموت وراها جوهرة غالية جدا وقال لها إن دي كل ثروته وبلعها عشان بنته جريس ما تاخدهاش. جريس كانت عارفة إن في حاجة مستخبية في تمثال المسيح اللي ب20,000 $، وعشان كده كسرت الكنيسة بتدور عليها مش بس من غضبها. مارثا خبت السر سنين لحد ما راحت تعترف للأب ويكس بالغلط، وهو طبعا ما صدقش وخطط ياخد الجوهرة. مارثا حست بالذنب إنها خانت الأمانة، فقررت تحول موت ويكس لمعجزة وتسرق الجوهرة قبله. استعانت بالدكتور نات اللي كان خايف من تهديدات ويكس وهو اللي سمم مشروب ويكس وطعنه. نات قتله لأن ويكس كان هيفضحه ويضيع مستقبله. في لحظة الدفن سامسون كان معاهم وبدلوا جثة ويكس بسامسون وهو صاحي جوه التابوت. نات اداله إشارة فطلع من المقبرة وهو لابس لبس ويكس عشان الكاميرا تصوره ويبان إنه معجزة، بس نات طمع في الجوهرة فقتل سامسون وضرب جود عشان يلبسه التهمة. مارثا راحت لبيت نات وواجهته فحاول يسممها في القهوة، بس هي بدلت الفناجيل بذكاء ونات هو اللي شرب السم ومات. خدت جثته للبدروم وحطتها في الحمض عشان يبان إن ويكس اللي رجع من الموت انتقم من الأشرار. بعد ما خلصت اعترافها وقعت في حضن جود لأنها كانت شربت السم هي كمان وقررت تنهي حياتها بعد ما طهرت نفسها. بنوا قال إن الوقت فات وجود عمل لها طقوس الغفران الأخيرة قبل ما تموت بين إيديه. الجوهرة وقعت على الأرض وخلص كل الكابوس ده. بعد سنة جود فتح الكنيسة من تاني بس القطيع كله اتفرق. الكاتب ليه نشر كتابه وبقى مشهور جدا بس عند العواجيز بس. فيرا سابت البلد ونقلت لمكان تاني. سيمون اتعلمت تتعايش مع إعاقتها وتعزف من تاني برغم مرضها. ساي لسه بيجري ورا ورث أبوه وبيهدد جود إنه لو صرف الفلوس أو اتبرع بيها الجمعية خيرية أو عارف إنها معاه هيقضيه. رغم إن البحث عن الثروة ما وصلش لحاجة. المحامي قال لجود إنه رغم اعتراف مارثا بالحقيقة بس ناس كتيرة لسه مصدقة معجزة عودة ويكس من الموت، والكلام ده بينتشر
وده هيصعب مهمته في إدارة الكنيسة، بس جود كان مستعد لأي حاجة. جود صلح الصليب، وبذكاء شديد خبى الجوهرة بالقفل بتاعها جوه الصليب نفسه عشان تفضل في مكان مقدس بعيد عن ايد الطماعين. الطمع في الفلوس كان هيهدم الكنيسة، بس في الآخر جود قدر يحافظ على الأمانة ويخلي الجوهرة في أهم مكان عشان يحميها من الناس اللي عايزة تستغلها. كنت بتتفرج على ملخص فيلم Wake Up Dead Man A Knives Out Mystery إنتاج 2025. اتفرج على خاصات تانية ممتعة. شكرا على المشاهدة.